شو المسؤولية بتجر؟ هسا إذا بتقول عن واحد مسؤول شو في بعدها؟ شو بعد المسؤولية؟ حساب. يا الله. حساب. وقد ما الواحد يا اخوي كرسته بتجبر ودائرته بتجبر يا حبيبي، بقول هذول اللاهثين على المناصب في ناس بيقتل حاله مشان يصير له منصب، مش ما داري شو بيصير فيه، قاعد هذا مش عارف شو بيصير فيه. بكى السلف يهربوا. ابو حنيفه هرب من القضاء، قاضي القضاء، بتعرف شو المرتبه هذه؟ هرب وهو كادر وعارف شو فيه وبيقدر. عالم من العلماء هرب، بدوش اياها. دكك الناس اللي الله منور قلبه بيعرف شو معنات المنصب، بيعرف شو معنات المسؤوليه. اصلا فيش منصب، في مسؤوليه. بحبش هاي الكلمه، ما في منصب.